أيها الأحبة، ستعودون إلى الديار، هاماتكم مرفوعة، أعزاء كما كنتم وكما أنتم وكما ستبقون، يا أشرف الناس وأكرم الناس وأطهر الناس. سلام حبيبي، العافية. الله يخليك المقاومة، الله ينصرهم يا رب. لولا ما اجوا للمقاومة ما انتصرنا، لولا ما اجى السيد ما انتصرنا. اللي بده اياه السيد بده يصير، والاستاذ نبيل وغير استاذ نبيل غير هيك ما في. الله يخليهم يا رب. الحمد لله، الحمد لله على سلامتكم. صباح حاج علي، بالله على السلامة حبيبي. شو الجو؟ ها؟ الجو باختصار لن تسقط لنا راية، ما سقطت ولن تسقط أبدا، بفضل دماء الشهداء، بفضل الجرحى الأسرى، بفضل صبر الناس، كل الناس بهالمرحلة كل الناس كانوا مشاركين بالجهاد، والحمد لله الله عز وجل أعزنا وأكرمنا. وهذا هو خط الإمام الحسين عليه السلام من مدينة الإمام الحسين صلوات الله عليه. الحمد لله على السلامة حاج علي حبيبي.